في صديقة تحب تواجد معنا الحين، الفنانة الجميلة منى شداد. الله يسعد لي مساك. هب السعد هبايبا الله رياحي يا زين كيف الطوبة حبيبتي حبيبتي يا زين اللي طل علينا على هالشاشة الحلوة يا حبيبتي، ويا زين عالسيف واللي قدم عالسيف يا حبيبتي عالسيف والله يا حبيبتي من ذوقك. مساكم الله بالخير. مساك الله بالنور. هلا مناوي حبيبتي، شلونك؟ ايش هالزين كله فطوبة في عالسيف؟ ما عليك زود، ما عليك زود يا الغالي. حبيبتي حبيبتي يا بعد قلبي، اسعدتيني بهالاتصال يا قلبي. أنا سعيدة أنك أنت على هالشاشة الحلوة وبين الحبايب اللي قاعدين يقدمونك بالشكل الجميل، وهم أساساً حلوين. حبيبتي حبيبتي يا مناوي حبيبتي. ثاني شيء يعني أنتوا يعني على السيف ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني وايد قاعدين يطلعون لنا الناس الحلوة، للناس ودهم يشوفونهم. يكفي مداخلتك يا منى، انت طبعا انت بنت القناة. والله ما قاعد اجامل الساعه المباركه الحين ما اجامل. منى خلت من هالسالفه كلها الحين، اعطيني انا ادري ان طبعا تربطك علاقه يعني جميله بينك وبين الفنانه فطومه، ابي اعرف سر من الاسرار يا منى، سر قول لي سر على الهواء. سر حبي فيك غامض. اي والله انت تحفه صاغها بحمد، نبيها مع بعض. من احلى التحف الله، انت في الدنيا قضيه ما تحملها ملف. الله انت احلى اسم في قلبي رباعي الحروف، لا تعذبني والا صرت تركت المكلة لك إذا ما فيك معروف. الله عليكم. تيرا لا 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 تيرا لا لا. فطومة تذكرين؟ فطومة كانت ضيفة وكانت بنت البيت، بنت يعني البرنامج نفسه في البوشية، قدمت وصلة جميلة مثل ما الناس تحبها. أنا عندي أحلى من يقول اليلوة بالكويت بالخليج بالشكل الجميل. صدقتي فطومة بلا منازع صراحة، لكن إنه يعني جمعتني بهالحلقة وياها وغنينا أغنية يعني كلش ما يا على بالي، أغنية ترى الليل يا قمرنا ولا تيجي في سهرنا ولا باب يا قمرنا خذاك الليل والهوى. الله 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 يا سما الروح لا لك اسرار مبذولة. الله عليك. ما ادري ايش اقول لكم من الوناس، انا مستانسه صراحه. حبيبتي يا منى حبيبتي انت لو جايه هني كان كملناها السهره. اي والله الله يلا بنحوق. شوفوا السر من اسرار فطومه انها طيبه زياده عن اللزوم. حبيبتي حبيبتي هذا انا ادري فيها ادري فيها ادري فيها ادري ادري صدق. لا عبد الله ما في اسرار، بس في اشياء تنقال على الشاشه وفي اشياء ما تنقال. يا حبيبي اي والله في اشياء ما تنذكر. لا لا خلي الطابق مستور. والله ولا في لك الخير يا بعد حبيبتي. حبيبتي منى شكرا لك، تعلق حبيبتي جزاك الله خير.